واش غنقول لكم. دوزنا واحد الليله كانت البرد. كيبرد الحال سبحان الله العظيم هنايا، حيت ولكن ما كتعرفوا في الجبال الجو كيتبدل في الليل، فاختكم فوالا لابسه التريكو الفيستا ها المانطا. المهم انا غادي نوريكم المنظر كيفاش شنو داير من هنايا، غير من الكيطون من لاطونت، كيفاش شنو كيبان لنا المنظر من على برا. انا غنوريكم فوالا، نتوما غتشوفوا معايا. انا نعسه هنايا، المنظر هنا. انا غادي نحل يا بسم الله. فوالا شوفوا هنايا المنظر، واو. هنايا هاد الجبل هذا اللي هنايا انا غنوريكم، هذا لو مون بلون. هذا سبحان الله العظيم كتكون فيه الثلج العام كامل، الثلج اللي ما كيذوبش، كنقول لا نيج ايترنيل. وهذا هو لو مون بلون، الجبل ديال لو مون بلون كاين في شاموني. فوالا احنا كاينين هنايا. غادي نخرج باش نوريكم. الله يا ربي، الله. كنسمعوا غير في الفراخ. الشمس كتشرق هنايا في الاتجاه هذا. شنو غادي ندير؟ شو الكرسي فين حطيتو لهيه؟ غادي نمشي على بيسين. شوف شكون اللي دا ليا البلاصه، عماد. لا نقول ليش ما كاينش محسن من هاد الطبيعه هادي، من هاد المنظر. الو عماد. كاموفلي. علاش نكراسه غنجلسو هنايا ان شاء الله. غادي نفطرو هنا. لا لا دابا جيتكم لواحد المدينه اللي كاينه في الحدود ديال ما بين فرنسا وسويسرا. هاد المدينه غتشوفوا الجماليه ديالتها روعه روعه روعه. هي مدينه موغزين، مشهوره بهاد لي شالي، باسكو هنا كيطيح الثلج، كيكون الثلج بزاف. كاينين فيها دي ستاسيون دو سكي، فيها الطبيعه رائعه، الطبيعه من داكشي. فيها لي لاك، فيها لي كاسكاد، فيها الهدوء. اللي بغى الكالم يجي لهنايا، يجي موغزين. فهي واحد المدينه اللي فوالا غنقولها لكم ونعاودها، فهي واحد المدينه اللي تستاهل فريمون شوفان. هذا لو سابان اللي كيديروا في نويل. لو سابان اللي كيتباع بالثمن، كيتباع غالي، مشهور عندهم انهم كيديروا في الاحتفالات ديالهم ديال نويل. هو هنايا نايض كاين غير في الطبيعه كيف ما كتشوفوا هنايا. سبحان الله العظيم. واحد هو داير انا كيجيني الشكل ديالو بحال العرعار. فوالا شوفوا هاد الشجره، اش غنقول لكم، انا غنوريها لكم العلو ديالها. شوفوا شحال عاليه. فوالا هاد المدينه هي مشهوره بلي سابان. كاين فيها لي سابان كيف ما كتشوفوا غير في الطريق هنايا في الشانطي كاينين. في واحد الريحه سبحان الله العظيم، واو. باغ كونطخ هاد المدينه هادي كاينين فيها الاجانب بزاف، كاينين فيها البريطانيين، كاينين فيها الهولنديين، كاينين فيها الالمانيين كيجيو لهنايا. عندهم لي شالي بحال هكا دي ميزون سكوندير. عندهم زعما بحال الدار ديال العطله، كيجيو كيدوزو فيهم غير العطله، وكيمشيو. كاينين بزاف اللي كيكونوا خاويين العام كامل، وكاينين بطبيعه الحال اللي كيكونوا مكريين كيكريوهم على حساب
على حسب لي فاكونس. هي تالمون فيها الماء كلها خضراء، كما كتشوفوا لي هيها كلها خضراء، الارض ديالها كامله خضراء. على طبيعه الحال كيبان لكم الجبل هنا الفوق. فوالا دابا حنا غنهبطوا للسونتر ديال المدينه وغنوريكم ان شاء الله. كلها مدينه كلها ودان فيها الماء، كيف ما كتعرفوا كيطيح الثلج هنايا. بعد يكون فاش كيذوب كيهود كيكون بحال الشلالات، كيهود بحال هكا اون ريفيير، كيولي هابط. شوفنا شنو لقينا فرومبواز، كاين شجر ديال الفرومبواز. احنا وصلنا لسويسرا، بلد سويسرا. اول مدينه هي جنيف. هذه الحدود، هذه الديوانه اللي كانت بكري قبل ما يفتحوا الحدود ما بين الدول الاوروبيه. من حلوا الحدود ما بين الدول الاوروبيه اسباس شنغن. هنايا نورمالمون كانوا لي جوندارم هنا كيحبسوا الناس حتى كيكون عندهم رخصه انهم يدخلوا للبلاد ولا الفيزا ولا. مي منين تحلت لا فرونتيير ما بين الدول الاوروبيه بديكو هي محلوله اللي جا كيدخل. واخا دابا مع الحجر الصحي كيف ما عرفتوا كانوا حابسينهم، من دابا سيطلقوها، طلقوا الحدود اي واحد يدخل. فوالا هي هادي انا غنوريكم هنايا دوان سويس مون ميدي. فوالا هي هذه الديوانه اللي المهم دابا مسدوده ما كاين حتى واحد. هنايا فوالا كيف ما كتشوفوا هنايا على حسب بالنسبه للكورونا فيروس دايرين هنايا الاحتياطات بالنسبه للناس اشنو خاصهم يديروا. دابا وصلنا لا كليمون اللي مشهور في جنيف، مدينه جنيف. راه هو هذا كاينين فيه الباطوات، كاين الناس كيبغيو ياخذوا الباطوات ويمشيو يديروا التور ديال اللاك. هاد لو جيت دو هذا حتى هو مشهور هنايا في جنيف، الناس كيجيو كيتصوروا ما كاينين ليها. غنحاول انني نمشي ليه باش نقربكم ليه. اللي كيجي لجنيف هنايا كاين لا كليمون فين كاين لو جيت دو. هنايا كاين هاد لا غو، لا غروند غو. والحاجه اللي مشهوره بها جنيف ضروري انكم تجيو تصوروا معها وهي هاد لوغلوج.
هاد المكانه اللي كبيره هذه مشهوره هنايا في كاع لي توريست كيجيو هنايا كيتصوروا قدامها. فهي المهم كتخدم دابا الوحده لاروب. فوالا الا بغيتو تجيو ليها ايوا هي جات وقت المعقول وقت الماكله. الا بغيتو ديروا بحالنا غير دي بسي ساندويتش هكا. كاينه واحد الجرده هذه جنيف جاردان انجلي، كاينه في الشط ديال لا كليمون. بغيتو دي ريستورون كاينين لي ريستورون هنايا، وسينون كاين هنايا كاين الظل كاين شجر عطا الله فين تمشيو تاكلوا. كاينين بلايص هنايا مظللين. كيبان لكم هنايا كاينه ريستورون اخرى. المهم كاين البلايص فين تاكلوا ما كاين حتى شي مشكل. حنا درنا غير دي ساندويتش هكا درنا فيهم السومون. غناكلوا غدا خفيف ظريف هكا باش غنكملوا الطريق ديالنا ان شاء الله. الي معايا. ودابا جبتكم لكوا روج، الموزي ديال كوا روج. كما كتعرفوا ما يمكنش نجي لجنيف بلا ما ندوز للموزي، لان كما كتعرفوا لا كرياسيون ديال كوا روج كانت في جنيف في لا سويس. بديكو كاين هنايا كوا روج، وكاين بطبيعه الحال الهلال الاحمر اللي كاين في الدول العربيه. فوالا دابا هذا هو الموزي. دابا وريتكم الموزي. ضروري الا جيتوا لجنيف حاولوا انكم تجيو لي، لان جو سي با انا بداك الناس كنحس بواحد لان كتكون فيه كاين الانسانيه، كاين اللي كيف ما كتعرفوا الهلال الاحمر كيف ما راه كاين في المغرب، كاين في الدول العربيه كيساعدوا الناس، كيكونوا في الدول اللي كيكونوا هما فيها الحروب. المهم هي واحد كيفاش غنقول لكم لومانيتي. انا كتعجبني بزاف. غبت نقول لكم واحد الحاجه، هو انني فاش دخلت هنايا لفرنسا اول حاجه درت وهي انني مشيت قريت كخوا روج، درت اون فورماسيون، درت بي اس 1 بي اس 2 بالنسبه للبنات اللي دايرين ديجا هاد لا فورماسيون راه غادي يفهموني. الاسعافات الاوليه 1 والاسعافات الاوليه 2. الثانيه لان كاينين درجات، فهي كتساعد لا بالنسبه للحياه العاديه، الحياه ديالنا، لان كيكونوا عندنا الوليدات الله يحفظ يكون شي وليد صرت شي حاجه، ولا وليد فيه سخانه، ولا تكون هكا غير في الزنقه شي واحد شتيه طاح او لا. المهم كتحاول انك تقدم لي ديك الاسعافات الاوليه. داكشي علاش قلت لكم كاين واحد الحاجه اللي هي انسانيه في هاد الميدان هذا. بحاول انكم تمشيو ديروها، لان فريمون كتساعد. واخا ماشي ضروري انك تمشي تخدمي بها، واخا تكوني ربة بيت غتساعدك في التربيه ديال وليداتك. فوالا دابا غادي نمشيو الناسيون لا ناسيون يوني. غادي نوريها لكم بعد ان شاء الله. غنكملوا الرحله ديال فوالا. هنايا كاين لا ناسيون يوني، ممكن اللي درابو كاملين. المهم الا جيتو لهنايا حاولوا انكم تجيو تاخذوا. المهم كاينين الناس اللي كيجيو هنايا كيديروا دي سوفونير بانهم جاو لهاد البلاصه. كلشي مسدود، ممنوع الدخول. فوالا ابخي جو سي با واش كيدخلوا ليها الناس ولا لا. المهم حنايا حيت لي يوم الحد مسدوده، ما عرفتش واش كيدخلوا ليها ولا لا، العلم لله. خرجنا من سويسرا، رجعنا لاوت سافوا. كيف ما كتشوفوا هنايا كاينين الجبال. جينا لواحد القريه، واحد الفيلاج، هو فيلاج دي شيفر، كيقولوا فيلاج دي شيفر. هاد الفيلاج فيه غير الماعز. هو فيلاج مسمينو فيلاج ديال الماعز. هما اللي عندهم الحق انهم ما كيكونوش زعما كانت محبوسين او لا. كيدوروا في الفيلاج كيف ما بغاو، كيتساراو، كيدوروا في الحوانت. كاين هنايا الحوانت. دابا نوريكم اشنو كيبيعوا. فكيقولوا هنايا هما عندهم الحريه، مطلقين في الزنقه، يطلعوا فوق الطوموبيلات، يمشيو عند الناس. واحد المنظر رائع. كنا سولناهم، قلنا لهم علاش ما كانت كتكونوا هكا طالقينهم. قال لك لان بكري
كان هذا الفيلاج ممكن فيه غير جوج ديال السكان، وكانوا كانوا عندهم هكا الماعز كيديروا الفرماج، كيصاوبوا الفرماج. بعد بقاو بشويه بشويه الناس كيطلعوا لهنا لهاد الجبل، قمه الجبل هنايا بداو كيسكنوا، تداروا الفيلاج ديالهم. بعد الماعز ولف على ديك انه كيبقى مطلوق هكا في الفيلاج، فاستمروا عليها وبداو كيجبدوا السياح بشويه بشويه لي توريست. بعد ولا مشهور مسمينو قريه الماعز. انا غادي باغا نوريكم شويه من هذا الفيلاج. كيما كتشوفوا دابا ها هو الماعز، ما كيخافوش من الناس لانهم مولفينهم. انا مولفين الناس بزاف. ولا هذه ناس هنايا متكيه مع راساتها. كما كيبان لكم الناس كيتصوروا معاهم مطلوقين. هو جالس كيحلب فيه هنايا في الزنقه. غنوري لكم ابل لي بيتي كوم سي فاي. فوالا جالس كيحلب فيها في الزنقه عادي. باردون. Voilà qui est. Et même, pour faire là-bas, regarde, il est en train de traire la chaise. Voilà, elle est la gratuite. Gratuite, c'est grave après là. Vas-y, va voir, Iman. Mais je sais. Je vais. Non mais. Oui, ben, l'habitude. Voilà, je mets le livre. هذه الحب هذه تاهي. Ah oui, c'est eux qui ils viennent. هما كيجيو عندهم وحده بوحدها، كيجيو راسهم اش كيحلبهم. نشوف الفيلاج من فوق كيفاش كاين هنا. كاينه واحد لاكاسكاد، غنحاول انني نزومي لكم باش تشوفوا لاكاسكاد. هنا كتبان لكم. Waouh, il fait Maman, regarde, c'est mon animal de compagnie. Elle est pas d'accord. Ah, elle t'a reconnu, je crois, la chienne, je te connais. غادي نوريكم دابا سبيسياليتي ديال هذا الفيلاج. وحده هنايا كتسارع مع راساتها. Imad, viens me regarder. Imad, il est où? Imad, regarde un bébé. بدا كاين ناس ظريفين. الله لا لا. خلاص هاي ماش كدير. مزيان عماد. مبغاتيش تاكل. انا غنوريكم سبيسياليتي ديال هذا الفيلاج. شوفوا هنايا الهيادر، كيبيعوا الهيادر حيت هنايا كاينين حتى الحوالات وكيديروا لهم بحالنا حنا تماما. كيبان لكم هنايا صوبينهم. يعني كيصوبوا هذا باش كيديروا لا غوندوني. صوبا كاين لي بانطوف، المهم دي بوتيك ارتيزانال كيبيعوا داكشي اللي كيصوبوا هنايا. كاينين حتى الهيادر بحال هكا ديال ليفاج، باسكو هنايا وسي كاينين راكم عارفين لا اوت سافوا مشهوره تاهي بالفرماج. استراحوا مع راساتهم. فوالا ابخي في الاخر ديال لا جورني كينقيو الفيلاج كامل كما كيبان لكم. نمشيو عند الناس عادي. عماد تبع عماد. مابغاش تفرق عليه.